عفوا. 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 شو هيدا؟ ما بعرف. دخلت في أبجدية. يا لطيف يا لطيف. لك العمى بقلبك عمي. العمى؟ لك العمى بقلبك و60 قلبك. شو بك؟ لك العمى بقلبك. شو بك؟ لك شو انت ما بتفهم؟ شو بلا ذوق انت؟ شو بك؟ لك قاعد عم بحكيها شعر وانت نازل لي بوب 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 بوب. ايه شو على هذا؟ الحمام يعني على القليل. قوم فوت على التواليت خيي اذا مزروك هالقد. على التواليت هيدا الكاتشب ما عم بتنزل، عم بعصر فيها وعم بعمل تحية. طيب طب خلاص ما عم بتنزل. طيب sorry بنعتذر. طيب خلاص ما تواخذنا هلا، انت ما تواخذنا. صوتك لو سمحت رجعنا حلنا. طيب ما تطلعي طلوع علينا، افتكرتوا عم نازل سفر. معقول يعني؟ ولا بالكافيه بدي اعمل. ماشي. بعدين حلو الشعر اللي عم بتقوله. تسلم الله يخليك. اقعد يا قلبي كفي. دخلت في افقي الدارج. لك العمى بقلبك، هيدي كمان الكاتشب؟ لا هاي مزبوطة. العمى بقلبك، انا فرجي.